Bonjour bonjour، عسلامة البنات. جيتكم اليوم وجبت لكم معايا مقرونة. طيبت اليوم مقرونة، قلت حبيت نشاركها معاكم. باهي، حطيت في المقرونة هريسة عربي، نص مغرفة، منحبهاش حارة، مغرفة ونص ثوم، نحبها ياسر فيها الثوم، رند، كليل، زعتر، حمص، مكنجل حمص وطماطم concentrée. باهي، وطيبت بالدجاج العربي. جاب لي اليوم راجلي فروج دجاج عربي، طيبت بيه وزيت، زيت حاكم، ما نطيبش زيتون الحق، زيت حاكم وملح وفلفل اكحل هكا. شعلت الغاز. انا نحب ديما الماكلة نقلاها، نحب ريحتها تفوح. حطيت زيت، صبيت الزيت وحطيت معاه الطماطم وقعدت نقلي فك الطماطم باش نحب نشم ريحه التقليه في الدار. ما الحق ما نطيبش على البارد، ما نطيبش. حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة على الكومنتارات ويبارك فيكم، والعاقبة لصبايكم يا ربي، والعاقبة الكل ليا يا ربي. قريتهم الكل، أما سامحوني راني ما نجمش نكتب خاطر l'afficheur تليفوني مضروب، على ذيك ما جاوبتش. ان شاء الله باش نصلحه. وزيد بالزهر متاعي support كملت كسر، كمانديت واحد اخر، يعني صارت شوي، فهمتش انا وقتاش باش نضل لاباس. باهي، هنا قعدت نقلي في الطماطم، قليتها وحطيت معاها الدجاج يتقلى بالكدا والحمص. نحب الحمص يتقلى في الطماطم انا. ان شاء الله باش نولي نقرا معاكم les commentaires ونحل معاكم direct ان شاء الله، juste يتصلح التليفون. محضرتكم برشا programme. باهي، هنا حتى قلت لكم بتقلى. انا الحق نطيب ماكلتي الكل عند كليل والزعتر والثوم، هذوما ثلاثة حاجات انا ما تقطعش من عندي في الدار، نطيب بيهم ديما في الماكلات الكل. نحب مطعم الثوم انا والراجل كيف كيف، يعني كيف كيف، ونحبوا زوز مطعم الثوم في الماكلة. ما عندناش مشكلة مع الثوم والبصل، لا والله. جاب لي اليوم فروج عربي، ذبحة وريشة وحاجة نظيف، juste كملت عملته هكا على الغاز باش الشعر والكل، وحطيته في ماء وخل وقارص ونظفته بالكدا، كملت نظفته طيبت بيه. انا حطهم يتقلوا، هاوكا بدا يغلي الطماطم والحمص بداو يغليو. هاوكم تو باش نحط الهريسه والثوم، تو كان نزيد الهريسه والثوم نزيدهم تو. كان عجبكم الفيديو حطوا لي j'aime، commentaire، كلامكم محلاه عجبني بالحق، شجعتوني مشيت نجري كمانديت support وباش نصور وحليت طول. ان شاء الله نولوا كل شيء نصوروا مع بعضنا ونحلوا direct كما قلت لكم، نزيد نقربوا لبعضنا اكثر. انا كيل والزعتر توي كان نحطهم بعد ما يتقلى شوية طماطم. حطيت الملح، امي تطيب على البارد، ما تقليش الماكلة، لا طيبها على البارد. انا لا، انا نقلي، انا نحب ريحه التقليه في الدار وريحه الفحات كذا المقلي، الطماطم والفاح، الماكلة كي تقلى يعني عندها ريحه spéciale تعجبني، وخاصة بالثوم كما قلت لكم انا نحب الثوم. انا ما جاب لي الثوم من عندهم غادي من الارض، جاب لي الثوم مشيت قشرته ورحيته وحطيته في الحكوك وعبيته هكا بالزيت من فوق، ما نحطش فيه الملح. انا ما نحطش فيه الملح، امي جابت لي حكه هكاك تحط فيها الملح، انا لا. خاطر انا الحكارات مازلت الحق نعرف نحط حكاري اللي انا نعرفه، الماكلة ما فيهاش ملح عادي، juste هريسه نحط حكار اللي انا مرفه بيه، اما بالثوم يظل فيه ملح لا. المهم فيديو قصير، المهم اني ما غبتش عليكم، حبيت لكم فيديو ان شاء الله يعجبكم. كان تحبوا زي نعاودوا هكا مرة مرتين هكا نصوروا هكا ماكلة نطيبها، قولوا لي زي في الكومنتات، قولوا لي اعطوني رايكم. كان عندكم astuce هكايا مزيانه بنينه تبنن الماكلة قولوا لي، انصحوني. الحق نقلت لكم اللي نعرف نهبط هيك هو انا شو نطيب. وتعجبني ديما كي من بعد ما تطفي الصوص وكل شيء تصمت المقرونه في الاخر باش نسقي، زادا مش باش نسقي نحط مغرفه اخرى ثوم. نعرف هو برشا برشا مش باهي normalement على المعدة، ماهوش باهي ما نعرفش، اما انا الحق تعجبني. يعني قلت لكم مطعم خاصة في المقرونه تعجبني مطعم. هنا c'est bon مازالت تتقلى شوية. مرة بعد مرة هاو كنشد نحركها باش ما تشدليش، هاو نحرك فيها. C'est bon هي normalement c'est bon. بعدين نحط لها الماء، نصب لها الماء باش ما تشدش. ما تعرفوش صلايحي باهي هنا في ماطر، واحد باهي هنا تاع تليفون، نحب نهزلو تليفوني باش نصلحو، خاطر l'afficheur اكحل نص اكحل ونص ça va، انا نغزر طب النص اللي ça va. انا c'est bon مرقتها باش نغطي عليها وكهو، خليها تغلي. نمرق مرة واحدة صوص تاع طماطم، انا ما نعاودش نمرق برشا مرات، مرة بركة وكهو. هنا c'est bon normalement هكاها. وهنا عاد مقرونتي حضرت. الكاميرا بالحق ماهيش عاطيتها حقها، حمرا حمرا جات، ما فهمتش كيفاش جت هكايا، حتى الزينة كيفاش جت هكا، جتني انا حمرا. ديما الكاميرا ما تعطيهوش حقها راو، اما والله جت بنينه ونودكم ولا نشهيكم، وجربوها وقولوا لي. اللي يحب الثوم يقول.